بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي متابعين قناة بيت العز، يا رب تكونوا كلكم بخير. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض السمان بطريقتين، مشوي وفي برام الرز المعمر. طبعا الطريقتين طلعوا بصراحة تحفة جدا وطعمهم رائع، يعني ما تقدرش تقولي دي احلى من دي، لا بصراحة الاتنين طعمهم في منتهى الجمال. تعالوا نشوف مع بعض ازاي هنعمل السمان بالطريقتين دول. اول حاجة انا جايبة السمان من الهايبر، جايبة صدور بس. طبعا هي كانت فريش بصراحة وكانت حلوة جدا. ده طبعا وقت ما جبتها هاجي بعد كده اغسلها وانضفها، وهعمل لها المحلول اللي احنا بننقع فيه الطيور على طول. عبارة عن مية، سكر، ملح، ورق لوري، معلقة خل، شرايح ليمون، ممكن حبهان يعني، وطبعا قرفة، خشب، الموجود عندك. بس طبعا موضوع النقع ده بيخليها طرية جدا وحلوة جدا، وفي نفس الوقت شوفوا لون المية عامل ازاي، يعني مهما اتغسلت لازم النقع ده. طبعا بعد ما طلعتها من النقع برضو غسلتها تاني. وعندي هنا بعض الصدور عليها القشر بتاعها او الجلد بتاعها، وبعض الصدور لا، فانا هاخد اللي عليها القشر او الجلدة بتاعتها للشوي، وهخلي اللي معلهاش قشرة للبرام. طبعا دي انا لقيت فيها بيض صغنن جميل خالص كده، شكله عسل خالص. تمام. هنعمل طبعا للي في البرام تتبيلة، وللي هتتشوي تتبيلة تانية خالص. طبعا احنا كده خلاص يعني نضفناها وخليناها زي الفل. نبتدي بقى نعمل التتبيلة بتاعتنا. انا عندي هنا الاول معلقة دبس رمان، هضيف عليها معلقة صويا صوص، ده صويا غامق. هضيف عليها بعد كده معلقة مستردة، مش معلقة، هي نص معلقة تقريبا مستردة. تمام. هبتدي طبعا اضيف بقى التوابل الجافة بتاعتنا. هحط طبعا معلقة بصل بودر، معلقة توم بودر، لان انا مش حاطه هنا ولا بصل ولا توم فريش خالص. عندي هنا نص معلقة صغيرة كبابة صيني، وبعد كده هحط معلقة فلفل اسمر، كل دي معلقة صغيرة على فكرة. هنا معلقة جنزبيل، وهحط بقى معلقتين زعتر، لان احنا عارفين ان الزعتر في المشويات بيبقى تحفة جدا. تمام. هحط بقى معلقة كبيرة شوية بابريكا، وبعد كده هحط حوالي 3 معالق كبار زيت، علشان خاطر لما تتشوي ما تنشفش. هقلب طبعا الخليط ده كله على بعضه لحد ما التوابل دي تختلط تماما، وهبتدي بعد كده اضيف لها كمان كوباية زبادي، اللي هي الكوباية الصغيرة. طبعا الملح الاول عشان ما ننساش، لان موضوع الملح ده يعني الواحد لو نسيه الحاجة ما بيبقى لهاش طعم خالص. وانا هنا بستعمل الملح البحري الخشن. هحط طبعا كوباية الزبادي، وهبتدي بقى اقلب الخليط بتاعي كويس جدا. مش عايزة اقول لكم يا جماعة التتبيلة دي رهيبة، حلوة جدا جدا، طعمها حكاية يعني. هقلب طبعا التتبيلة كويس جدا جدا لحد ما كله يختلط زي ما احنا شايفين مع بعض كده. وهبتدي بقى بعد ما اتأكدت ان هي طبعا اختلطت كلها كويس في بعضها، هبتدي احط فيها بقى الصدور اللي انا هشويها. الصدور اللي انا هشويها يا جماعة انا فتحاها من الظهر،
يعني الصدر مفتوح من الظهر من ورا كده لحد الرقبة، عشان طبعا التتبيلة تدخل فيه. يعني هو شوفوا مفتوح ازاي بالطريقة دي كده. وابتدي اتبل بقى الكمية اللي عندي كلها. موضوع النقع والتتبيل ده مهم جدا جدا للطيور، بالذات لو هتشويها، لان احنا عارفين ان الشوي ممكن ينشف الحاجة شوية، فلازم تكون منقوعة كده في المحلول الاول، علشان اولا تنضف وتطرى، ولازم تكون التتبيلة بتاعتها حلوة كده عشان خاطر برضو وتبات فيها، عشان خاطر تتشرب منها كويس. في ناس بيقولوا ان السمان بيبقى فيه بعض الزفارة شوية لانه بياكل سمك، فموضوع النقع ده بيضيعها خالص. هنا انا خلصت التتبيلة بتاعتي، هحطها بقى، هغطيها واحطها في التلاجة. انا تبلته ونقعته في التتبيلة ليلة كاملة في التلاجة. هنا عندي الصدور بقى اللي معليهاش قشرة او جلدة، تتبيلها هيكون بسيط جدا لانها هتتحط في الرز. هيبقى عبارة عن ملح، فلفل اسمر زي ما احنا شايفين كده، ونص معلقة صغيرة كبابة صيني، او لو عندك جوز الطيب مطحونة اوكي. هو ده بس التتبيل بتاعها لانها هتتحط في الرز. طبعا انا بتبلها كده وبقلبها كويس بعد كده في التتبيلة دي، وبرضو بيتها في التلاجة ليلة كاملة. يعني سواء اللي هتتشوي او اللي هتتحط في الرز بيتهم الاتنين في التلاجة. طبعا انا هنا بغطيها وبحطها في التلاجة. تاني يوم بقى انا عندي طبعا اللي هيتشوي، عندي الشواية بحط فيها مية طبعا لازم تحت، وبحط فيها زي ما احنا شايفين كده لوري حبهان بفتحه عشان يطلع النكهة بتاعته، وقرنفل. دول انا حطاهم في المية بتاعت اللي بحطها في قلب الشواية قبل ما ابتدي الشوي. هاجي هنا اجهز البرام اللي هعمل فيه الرز. طبعا بدهنه كله بالزبدة، بعمل له طبقة كده من الزبدة تحت بالطريقة دي زي ما احنا شايفين كده، عشان الرز يتحمر من تحت زي فوق. هبتدي بقى اضيف تقريبا تلت كمية الرز اللي انا هعملها. طبعا هخلي الطبقة اللي تحت اقل شوية من اللي فوق، عشان خاطر السمان ما يطلعش على وش البرام وممكن يتلسع او ينشف، يعني يتحمر مع الوش وينشف شوية. لا، انا بحط الاول تلت الكمية بتاعة الرز، وعندي طبعا السمان زي ما قلنا متبلينه من اليوم اللي قبله. هبتدي ارصه في البرام كده زي ما احنا شايفين مع بعض. هو طبعا لما بات في التتبيلة شرب منها. انا طبعا مشلتش الدهون اللي فيه لان دي هتطعمه وتخلي طعمه حلو. وبعدين هو دهونه يعني بسيطة او يعني مش حاجة كتيرة نخاف منها او كده. بحط الصدور زي ما احنا شايفين كده. بخلص الكمية اللي عندي بالطريقة دي كده، وبعد كده هبتدي اضيف بقية كمية الرز اللي هي بتكون اكتر شوية من القاع. يعني هنعملها مثلا التلت والتلتين، التلت تحت والتلتين فوق. عندي بقى طبعا اللبن بتاعي بكون غلياه وحطاله الملح وشوية فلفل اسمر زي ما احنا شايفين كده. اللبن سخن. الرز على فكرة نقعته بس مش اكتر من 10 دقايق علشان ما يبوش ويبوظ. فالرز منقوع وقت قليل قوي مش كتير. وطبعا اللبن سخن وعليه الملح والفلفل الاسمر بتاعه.
وبحط بقى عندي قطع من الزبدة. انا مش هستعمل سمنة خالص، انا هستعمل زبدة علشان تعمل لي وش حلو ويتحمر من فوق ومن تحت. فانا هنا بضيف قطع من الزبدة زي ما احنا شايفين كده، بتسيح على طول لان اللبن سخن، على قد الكمية اللي انتي عايزاها. وطبعا الكمية اللي انا حطاها دي تعتبر مش كتيرة على حجم البرام. عندي هنا برضو قشطة هحطها على الوش كده، بنظبطه يعني كده ايه، شوية زبدة شوية قشطة، حاجة كده تخليه ايه حلو. لو عايزة تضيف شوية زيت ذرة او زيت دوار الشمس براحتك. انا ما حطيتش اي زيت خالص، هو انا اكتفيت بالزبدة اللي انا حطيتها والقشطة. طبعا بحطها كده بقى، وبكون طبعا مشغلة الفرن من قبلها سخن. عندك فرن غاز اوكي، عندك فرن البوتاجاز برضو اوكي، مش فارقة يعني. انا حطيته في فرن البوتاجاز. طبعا دخلته بقى الفرن وهبتدي اشوي السمان بتاعنا. طبعا هو كده بايت في التتبيلة زي ما انتم شايفين كده. اللون الاحمر ده على فكرة من البابريكا مش حاجة تانية. بايت طبعا في التتبيلة كده، اتبل من بره ومن جوه، حاجة يعني جميلة قوي قوي. نيجي هنا بقى على الشواية، طبعا بشغلها لحد ما تسخن واسيبها تسخن شوية عشان ما يلزقش عليها، وابتدي احطه بقى الاول على فتحة الظهر بتاعته، لان انا لو حطيته على الوش على طول يعني هيلم على بعضه، وهيبقى يعني شبه ايه مدور كأنه ما اتفتحش. فانا حطيته الاول على الظهر زي ما احنا شايفين كده، وبعد كده قلبته على الوش بالطريقة دي كده. هو خلاص اتفتح وهيفضل مفتوح زي ما هو كده لحد ما يستوي. كده طبعا انا قلبته تاني على الظهر، شايفين طبعا هو اتحمر شكله تحفة تحفة بالطريقة دي كده. وكده خلاص هو يعني يعتبر ان هو استوى، هو ما خدش وقت خالص لانه طبعا صغير، حجمه صغير، منقوع كويس. طبعا طلع حلو جدا. انا عندي هنا طبعا ادي برام الرز بعد ما طلعته، شايفين طبعا اتحمر ازاي. بس انا بحب اتك عليه سنه كده صغننه في التحمير، لان انا ولادي بيحبوا الوش بتاعه والجناب لما تكون متحمره كده. طبعا بعد ما طلع هنغطيه شويه ونسيبه عشان ما ينشفش، عشان الوش ما ينشفش. هنا انا طلعت السمان خلاص خلصته. هعمل له هنا بقى حته فحم صغيره، طبعا انا مولعاها، بنحطها في الوسط كده، وبنحط عليها تقريبا معلقه زيت عشان تديني ريحه شوي الفحم. طبعا بعد ما بنحطها كده بنغطيه شويه، سواء بغطا او بفويل زي ما احنا شايفين كده، بس عشان خاطر السمان ياخد ريحه دخان الفحم. طبعا انا مش حاطه الفحم عليه هو، لا انا حاطاه في طبق صغنن كده. لو ما عندكيش طبق صغير كده ممكن تعملي طبق من الفويل وتحطيه فيه، طبعا كلنا عارفين الموضوع ده. وبتحطي عليه معلقه الزيت كده وتغطيه وتسيبيه شويه. شايفين بقى الدخان بتاع الفحم، السمان اخد الريحه منه. طبعا انا غطيته تاني وسبته شويه، بعد كده طلعته بقى زي ما انتم شايفين كده. تحفه، طبق تحفه. وعلى فكره اقتصادي، مش غالي، السمان مش غالي زي الحمام يا جماعه، وطعمه حلو جدا جدا، مفيش فيه اي ريحه زفاره زي ما بيتقال ان هو مثلا بياكل سمك عشان كده بيبقى فيه ريحه زفاره. لا بالعكس خالص. موضوع النقع ده اللي انا قلت لكم عليه، لما بيتنقع ليله كامله في المحلول بتاع الميه والملح وكده، استحاله يبقى فيه ريحه زفاره، لان بنحط له طبعا شويه خل، ليمون كده،
فما فيش اي ريحة مش مستحبة فيه ابدا. عندي هنا طبعا الرز زي ما احنا شايفين كده، ما شاء الله بسم الله ما شاء الله، يعني مفرفر جدا زي ما انتم شايفين كده، يعني حبايات الرز شايفين طالعه عامله ازاي. وابتدي بقى اطلع السمان في قلب البرام. طبعا حلو قوي قوي قوي، مستوي تمام جدا، الرز مستوي تمام جدا، شايفين شكله. بطلع لي طبعا السمان اللي تحت كده. مش عايزه اقول لكم والله خرافه ومش مكلف خالص، والله سعره اقتصادي جدا وحلو جدا. جربوه بالطريقتين دول، سواء في الرز او في الشوي، هيعجبكم قوي قوي قوي. ويا رب تكون وصفتنا النهارده عجبتكم، ولو عجبتكم يا ريت ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب للقناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد بينزل على قناتكم بيت العز. دمتم في أمن الله ورعايته.